Alors في الجزء الثاني دائما حنا بصدد la cause certaine et incertaine l'idée de cause avec préposition plus non يعني واحد الأداة زائد الاسم هاد المرة c'est juste une idée ماشي vraiment une proposition subordonnée circonstancielle de cause ماشي جملة ثانوية ديال la cause نقدر نقول بالعربية جملة حيت كاينة جملة اسمية في العربية mais en français généralement la proposition doit contenir un verbe خاص الجملة يكون فيها فعل هنا ما غيكونش فيها فعل غتكون فيها في بلاصة الفعل غتكون إن بريبوزيسيون بليس نو ولكن في الأصل قدرنا نستعملو الجملة العادية إكزومبل هنا ليلاف ا بور إل ترامبل التلميذ خايف كيترعد غنقلبو شكون فيهم السبب الأخرى واش التلميذ خايف هو السبب ديال كيترعد أو التلميذ كيترعد السبب ديالها خايف دونك إلا لاحظتوا هذا هو السبب ليلاف ا بور العاني حطيتها في الأول حيت اتونسون بعض المرات نتوما كتاخدوا غير كيقول لكم ربطوا باش ديروا لا كوز كديروا الأداة ثاني ولكن شكون اللي ضمن لكم راه هذه هي لا كوز راه يقدر تكون هذه هي لا كوز دونك خاص تقلب هذا شكون فيهم اللي السبب دونك هذه هي السبب خاصني نحطها هنا صافي والأخرى نتيجة هذه نتيجة وهذه السبب ديالها تخيلوا هذا كيترعد السبب ديال كيترعد هي أنه خايف دونك جو بو ميت لي زوتي ديال الأولى كاع الصفحة الأولى l'élève tremble pourquoi la réponse c'est parce qu'il tremble vu qu'il tremble étant donné qu'il tremble du moment qu'il tremble etc donc نقدر ندير كاع دوك الأدوات كاملين وديك الساعة تكون عندي une proposition subordonnée circonstancielle de cause يعني واحد الجملة سببية أو ثانوية سببية ولكن أنا مبغيتش une proposition بغيت une préposition واحد الأداة فقط أداة زائد الاسم وديجا عندي في السبب أنا عندي الاسم ديال peur يعني بالعربية إما كنقولوا التلميذ يرتعد لأنه خائف أو التلميذ يرتعد من الخوف هي اللي بغينا حنا من سي لا بريبوزيسيون رغم أننا ما كنصحش بهذا الشرح هذا كامل لأن كل لغة عندها طريقة ديالها ولكن المهم يتفهموا شوية الخوف هي الاسم بلاص ندير جملة فيها فعل أو كتكون جملة سببية ذات فعل كنديرو فقط واحد علاش كتسمى هاد الأداة زائد الاسم واش المضاف إليه ولا شي حاجة بحال هكا دونك préposition plus non alors en français on dit soit l'élève tremble parce qu'il a peur ou qu'il a peur ou bien l'élève tremble de peur vous voyez هاد deux c'est la préposition peur c'est un nom هاد السؤال هذا كيطرح عادة كيقول لك كيعطيكم جوج الجمل وفيهم جوج أفعال لكن من بعد كتحيدوا نتوما الفعل وكتحيدوا حتى السوجي وجينيرالمون كيكون نفس الفاعل وكتحط الفاعل مرة واحدة كديروا الفعل الفلاني وكديروا جيست سي بريبوزيسيون واحد الأداة تيكون الاسم وهذه كتسمى ان كومبليمون ما كتسماش اون بروبوزيسيون كتسمى ان كومبليمون سيركونسونسيال دو كوز داكوغ مكمل الجملة مكمل الجملة السببية أو السبب يعطي السبب ديال الفيرب ترومبلي l'élève tremble pourquoi كنعطيو لا كوز ديالها سي لا بور غنديرو نفس العملية نشوف واش غادي تجاوبوا نخليكم شوية الوقت سيت في جوايوز هاد البنية فرحانة شنو هي رد الفعل ديالها سا رياكسيون elle saute كتحنقز بون غنشوفو عاوتاني شكون فيهم السبب الآخر هاد البنت كتنقز أو كتحنقز علاش حيت فرحانة دونك هاد حيت فرحانة هي لا كوز إلا عاوتاني بغيت ندير الجمل العاديين مثلا نمشيو للصفحة الثانية اوكي إلا عقلتو على الأدوات ديال الصفحة الثانية فيها l'ordre irréversible c'est-à-dire on commence par la seconde du cause puis suivi de la principale وفيها comme فيها c'est parce que نديروهم هنا ها هي لا كوز نقدر نديرو comme cette fille joyeuse ou bien comme cette fille serait joyeuse ما متأكدش المهم كنشوفها فرحانة ربما فرحانة فيرغول elle saute اللي كيبان ليا هي أنها كتحنقز ولا كندير عاوتاني comme cette fille joyeuse virgule elle saute ما حد هاد البنت فرحانة راها شنو كاع بالعربية كتحنقز مشات اوكي مشات دو توت مانيير اللي بغينا في هاد إل جوايوز بغينا لو نون ديال جوايوز فرحة غترجع الفرح بالعربية غتكون ساهل البنت والله مشات ليا هاديك الصوت كتحنقز من الفرح تهتز شي حاجة بحال البنت تهتز من الفرح j'ai donc une préposition plus un nom alors en français ça va devenir oui
Ça va devenir de joie. Cette fille saute de joie. Cette fille saute de joie. Et de joie, ce sera donc encore un complément circonstanciel de cause. On a ماشي proposition subordonnée circonstancielle ou bien infinitive de cause حيت ما فيهاش فعل. بحالها بحال هاد الزوج هاد. Préposition plus nom. Ça y est, ندوزو le cas l'autre. Dans l'autre cas, vous avez cause certaine, cause incertaine, toujours. سبب مؤكد أو سبب غير مؤكد. Idée de cause avec préposition, locution prépositive plus non. ما بقاش préposition بحال ديال قبيلات. De, à. هادو هما les prépositions. De, à, par, pour, sans. بغينا منهم وحدة ياك زائد واحد un autre petit outil وكيتسمى locution prépositive صافي ماشي préposition وحدة لكن معاها شي أداة أخرى وبجوج بهم كيخدموا ولا بثلاثة بهم كيخدموا زائد نون وهادو كاملين غيعطيونا توجور اون ايدي دو كوز ما غيعطيوناش اون سيبوردين دو كوز دونك كتكون واحد النوع د لا نوميناليزاسيون كنحولوا الفعل ولا لادجيكتيف الصفة للاسم هي لا فراز سيت élève a de mauvaise note هاد الدري هذا عنده نقاط خايبين شنو السبب il est fréquemment inattentif عادة غير منتبه هذا هو السبب ماشي مكلخ غير ما كينتبهش عادة ما كينتبهش هذا هو السبب علاش خدا دي موفيز نوت دونك هو السبب ديالو هذا السبب فيه لو فيرب الا استعملنا الادوات ديال الصفحه الاولى والثانيه والثالثه غادي نحصلوا على دي كوز دي بروبوزيسيون سيبوردوني سيركونستانسيال ولا انفينيتيف ديال لا كوز ولكن هنا ما بغيناش عاوتاني كل الجمله وفيها الفعل بغينا منها فقط اون لوكيسيون بريبوزيتيف بلس نو اوكي دونك لاحظتوا اللي بقى في الجمله هي سون اناتونسيون شنو طرا لهاد الجمله هادي اناتونتيف اللي كانت صفه رجعات اسم او فريكامون اللي كان ادفيرب رجع ادجيكتيف كي غير في هاد الجمله يقدر تبان لكم شويه صعيبه على اي حال ها هما لي زوتي عندي هنا ان كوز نيجاتيف سبب سلبي وحيت عندي سبب سلبي كنديرو اكوز دو يقولوا الناس اللي كيستعملوا اكوز دو ما كيستعملوها في اي حاله كنستعملوا اكوز دو ملي كتكون سبب سلبي سيت élève a de mauvaise note هاد التلميذ هذا عنده نقاط خايبين اكوز دو بسبب الخطأ اللي ارتكب اون ريزون دو بسبب اوكي سون اناتونسيون فريكونت بسبب لا انتباهه اوكي بسبب لا انتباهه المعهود كفريكونت مولف ما كينتبهش دونك الا درنا هنا اكوز دو ولا فوت دو اون ريزون دو ضروري خاصنا اسم هنا حيت تقالت هنا خاصنا فيها اسم مثلا هذا التلميذ اوكي نشوفوا الثاني ربما تفهم حيت يقدر ان ملي تحولنا للعربيه هذا التحويل هذا ما مفهومش بالنسبه لشي واحدين ولكن نشوفوا امثله اللي غتقدروا تعطيوني مثلا في الواتساب ندوزو للجمله الثانيه سيت élève a d'excellentes notes العكس الاولى هذا التلميذ هذا عنده نقاط زوينين علاش il persevère يجتهد دونك الا درنا هذا التلميذ له نقاط جيده لانه يجتهد احتفظنا بالفعل فكنا قدرنا نديرو لا لوكيسيون بريبوزيتيف بسبب اجتهاده والاجتهاد سي ان اسم سي ان نون voyez alors on a besoin comme ici d'un nom en français on a donc la persévérance et الاجتهاد ولكن ما غنديروش اكوز دو حيت اكوز دو لا فوت دو ديال سبب سلبي هنايا inattentif fréquemment inattentif سبب سلبي ولكن هنايا اجتهاد ماشي سبب سلبي بالعكس سبب ايجابي اذا في بلاص بسبب ديال اكوز دو اللي هي كتعني سلبي غنديرو بفضل بالعربيه بفضل ليكيفالون ديال الفرونسي ماشي اكوز دو ماشي فوت دو ليكيفالون هو غراس ا عقلوا على هاد غراس ا راه فقط للسبب الايجابي وهاد غراس ا اون ريزون دو تا هما جوج ديال لي لوكيسيون بريبوزيتيف سميناهم لوكيسيون بريبوزيتيف حيت كينتهيو ب ا و دو عقلتوا على شنو كنت كاتب هنا ا دو بار اكسيتيرا دونك vous avez des prépositions ولكن ماشي بوحدهم معاهم ان اوتر اوتي و بيان دو زوتر اوتي وكلهم كيخدموا بنفس الطريقه وكيعطيونا معنى واحد سيت élève a d'excellentes notes هاد التلميذ عنده نقاط جيدين بفضل اجتهاده بفضل grâce à en raison de ce qu'on appelle la locution prépositive au persévérance c'est un nom ومنين جبنا هذا النوم اشتقيناه فقط